يكرهوا كل شيء ويحبوا الرجاء. الرجاء جمهورها راس مالها. وديما خضرا. يو السلام عليكم، مع شجرتك فراكم الحمد لله. بوب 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 بوب، ترى السيمانة كاملة وحنايا غابرين في هاد الشان، وحنا رجعنا بأحسن نهار اللي كيف العادة حتى غادي نشوفوا الحبيبة الغالية من بعد مده طويلة على الغياب ديالها. ماتش الرجاء في العصبة الافريقية، اخر ماتش. من بعد نيشان غادي نتعرفوا على الخصم ديالنا في ربع النهائي، ومن بعد ما سالينا حنا اصلا الحفلة شحال هادي وضمننا التاهل على راس المجموعة. تويلي راه عادي، راه الراجل هادي. المهم قبل ما غادي نبداو في الدق السخون غادي نفكرك وغادي ناكد ليك على ديك like، شوف ما تزقلهاش ضرورية like، وحنا غبرنا على اليوتيوب ترى كون راه نساونا اصلا حنا واش كاينين. ايوا بينوا لينا باللايكات، كومونتيرات بزاف عمروهم غير بالقلوب الخضرين. اما الا كنتي جديد subscribe وزير لي هذيك الصمته واتشي، يلا بينا نبداو. تحت شعار الراجل لعبه كلشي كيحبس، وداك الشيء هو اللي طرا اليوم. ترى ولو خرج لك القرار ديال بطائق الاشتراك، الا وان الجمهور كيف العادة كيبين بلي مبقات كتهمو حتى حاجة، لا فلوس لا شمس لا برد. زعما كون كانوا المسيرين كيبغيو الراجل كيف ما كيبغي الجمهور، با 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 كره طلعنا السكر بنادم شحال هادي، وغا دابا كتسمع ليا غير المشاكل في الراجل ومع ذلك باقي واحلين ليهم. المهم نرجعوا للماتش. الكوتش منذر الكبير في هذا الماتش هذا اختار هاد 11 هما اللي بداو الماتش. في الشبكة زنيتي، ال défense المقدم ولادودي، الاظهرة البدوي بنتيك، الوسط الصبار زريده الحافظي، والقدام خابه بوزوق والهبطي. تشكيله شبه رسمية ما عدا ثلاثة ديال الاسماء اللي تم الابعاد ديالهم لاسباب تقنية، واللي هما اهولو، حركاس والزرهوني اكيد. وقبل ما غادي يبدا الماتش عاوتاني غادي نقولوا تحية لهاد الناس وهاد التحف اللي وراونا، اللهم بارك، شي حاجة الصداع كيف العادة. للعلم الجمهور هذا فرقته ضمنات التاهل، ولكن مع ذلك هادشي ما كيمنعهمش انهم ما خاصهمش يبهروا العالم باللوحات الفنية ديالهم. ولكن اجاج وقيلا شي غوزيين كيضحكوا على هاد التيفو هذا اللي فيه جوج اساطير، بيرجيغو ومستودع. تيفو اللي الهربه ديال بصح ترى تقول مرسوم بليد ماشي ميكات هادو. وهاد الناس نيت اللي كيضحكوا على هاد التيفو هذا هما نيت اللي واحد النهار بغاو يديروا التكريم لاشرف خاوي وصدقوا مكرمين بكر الهلالي. ما علينا، نرجعوا للمهم. ماتش بدا بضغط رجاوي اللي شي حاجة كانت عادية وكانت متوقعه، ولكن كرويا كان ضعيف بزاف، ما عدا بعض الفرص اللي كانوا قلال ديال بصح، خصوصا الفرصة ديال الحفيظي بالراس اللي ضربات في ال poteau. مشينا حتى الدقيقة 33، طلعه ديال الخصم هزها faute اللي حشومه يدار من عند بنتيك. اولا كان غادي يتسبب في هدف ضدنا، وثانيا كان غادي يتسبب في الاصابة ديال زنيتي، ولكن الحمد لله وهي انها ما طرات حتى شي حاجة من هادشي قلنا. لهذا سي بنتيك زاير معنا ديك الصمته، هذا غا ماتش ودايز، واحسن حاجة وهي انها جات في ماتش بحال هذا فاش غادي ندخلوا للصح الواحد خاصو يلعب بعقله. مشينا حتى قرب يسالي الشوط الاول، بوزوق passe بالراس مشى نيشان قدام ال défenseur ديال الخصم وقدام خابه دار لي ديك اللعب ديال اجي نوريك واحد اللعيبة زوينة، خطفها لي من قدامه بواحد الباكيه مشات نيشان ال poteau، وها هو البيت الاول. سير خابه الله يرضي عليك، انت بقى تحقر غير على سيمبا. الماتش ديال طنزانيا لصقتها لهم، وهذا الماتش عاوتاني عاوتاني. وبهذا البيت هذا ديال خابه الرجاء غتكون وصلت الرقم ديالها ديال الاهداف واللي هو 15 بيت في دور المجموعات، في انتظار تحطيم الرقم في الشوط الثاني ان شاء الله. ولكن اخي ديالي مع زريده الا ما تحطمتيش انت راه ما غادي تحطم حتى شي حاجة اخرى. الشوط الثاني بدا وبدا غير بالخير، زريده كيسحب راسو واش لاعب بوحدو في ال terrain، ترى واحد الدورة دار ديال الرموك، جا خونا خطفها لي ومشاو خشاو علينا البيت ديال التعادل، ولكن بالرجوله بيت ناضي. وبهذا الماتش غادي يرجع كيف ما بدا. هذا البيت هذا ديال الخصم واللي رجعهم في الماتش خلى الخصم باش انه يرجع اللور والرجاء تزيد ضغط لقدام، يعني الخصم غادي يولي يقلب على حاجة وحده واللي هي ال contre-attaque. الرجاء باول change واللي هو المكازي، وكنتمناو له عوده موفقة ان شاء الله من بعد ما غاب علينا مده طويلة بسبب الاصابة اللي كان تعرض ليها. مشينا حتى لعند واحد اللقطة ديال خابه اللي دار خدمة نقية، تشوف داكشي اللي ما داروش الهبطي في هاد 10 الماتشات اللي فاتوا هو كيلعبهم داروا خابه، ولو انه ما كانش في ال poste ديالو. دخل واحد الدخلة نقية وجاب بيلانتي، والكبير فهادشي هو اللي تكلف به. اش كتسنى منه؟ خابه وسيمبا قصة حب لا تنتهي، او والله تخشاها. والبيت الثاني ها هو في الجيب، الساعة غاده وغاده فوق دقيقة 75 الفوق، يعني الماتش غادي يبدا يبرد بما انه قرب يسالي. وبهذا سيمبا غادي طرا لهم داخله، وداكشي ولا شفنا. شوف بوزو قال يلعب غير برجل وحده، داك السيد اللهم بارك تبارك الله، غادي نقولوا غير الله يحفظو لينا. الرجاء وباقا ما شبعاتش. دقيقة 84 كره نقية رجويه اللي كملات بيت، ولكن البيت ديال العقل فيه جمالية ال assist من عند بن غيث والبيت حتى ديال بولكسوت. كنتمنى صراحة هذا البيت هذا يرجع الثقة لهاد جوج اللعابه، لان متاكد انهم خاصهم غير شوية ديال التركيز وغادي يعطيونا بزاف، خصوصا مع هذا النقص اللي عندنا في الاجنحة. حتى شوف كي ثلاثة ديال الهي كي ثلاثة ديال لهنا، الله يجيب غير الصحة والسلامة. والماتش غادي يكون سهل هنا، ومبروك على جميع الراجوين هذا الرباح هذا، ومبروك علينا الصدارة اللي قلنا شحال هذه واللي ضمناها شحال هذه. هذه هي الرجاء، ولو انها كتضمن الحاجة الا وانها كتبغي تحطم ارقام قياسية اخرى. نمشيو ندير واحد التقييم بسيط للاعبين. غنبداو بزنيتي صراحة اللي ما بانش اليوم، ولو انه كانوا بعض الاخطاء خصوصا في البيت الثاني اللي دار واحد الخرجه ما عرفتوش اشنو طرالي، ياك ما خسر لك مثلث. ال défense اللي نقدروا نقولوا انه كان فيه غير المقدم، الهدودي مازال كيفافي شوية. الاظهرة داروا خدمة نقية في هذا الماتش والحمد لله، وهو اننا ما خرجنا بحتى شي اصابه حتى محتاجينهم مستقبلا. الوسط غادي نقدروا نقولوا انه كان ضعيف اليوم شوية، خصوصا انه كان في زريده اللي صراحة première mi-temps عندك حتى الدقيقة 70 كان متلفه. الصبار والحفيظي داروا اللي عليهم في هذا الماتش. القدام غادي نمشيو نيشان الاجنحة، غادي نبداو بالهبطي. زكريا الهبطي، كرة من زكريا من الطرف الايمن، البحث عن التوغير من الطرف الايمن، زكريا الهبطي، الهبطي مر من الطرف الايمن زكريا. اما بخصوص بوزوق فراه ما يحتاجش ندوي عليه، داك السيد اللهم بارك، وراس حربه خابه وتبارك الله اخويا تبارك الله. كنتمنى من المدرب فيما يكون باغي يدخل خابه يقول لي راه حنا لاعبين ضد سيمبا باش يعمرهم، واخا ما نكونوش لاعبين ضدهم غير قولبوا وصافي. البدلاء غادي نمشيو للمكعازي، تبارك الله داك السيد دخل دار الشوط اللي كبير ديال بصح، وبقية اللاعبين اللي غادي نقولهم اللي هو courage. وهنا غادي نكون وصلنا للاخر وغادي نقول لكم هادشي اللي كاين. ما تنساوناش بديك like ديالكم و commentaire و subscribe ك support لينا و support لهاد ال chaîne هادي باش انها تبقى ان شاء الله. والكل كيعرف ان القرعة ان شاء الله غادا دار نهار الاربعاء، في حاله ما الا كان عندنا شي وقت نهار الاحد فراه غادي نحاولوا نديروا قرعه افتراضية عاوتاني ونشوفوا فرقتنا مع من غادي تطيح، في انتظار القرعة الحقيقية. وهنايا فانا بقى لي غير نقول لكم peace.